السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد ووصفة جديدة. الوصفة ديال اليوم حضرت معكم او شاركت معكم الشباكية على الطريقة ديالي، اللي هي طريقة بسيطة ولكن كتجي رائعة وشاربة العسل وهشيشة ما شاء الله كيف ما كتشوفوا معايا في الصورة. اذا بسم الله على بركة الله غادي نبداو بالمقادير. عندي هنايا كأس ديال اللوز محمر ومطحون مزيان، معلقة كبيرة ديال النافع اللي حتى هي مطحون مزيان ومحمر، كذلك معلقه كبيره ديال حبه الحلاوه، معلقه كبيره اللي يعني بومبي عامره مزيان مزيان. كذلك عندي كأس ديال الجنجلان وكأس ديال المزهر، وعندي رشه ملح وواحد الخماره ديال الحلويات. بالنسبه للخل عندي ربع كاس ديال الخل، وكذلك الزيت عندي كأس الا ربع ديال الزيت، وواحد الكأس ديال زبده مذابه، وعندي واحد الكاس ديال الماء دافي هنايا اللي وضعت فيه شعيرات ديال الزعفران شعره باش يطلق لي مزيان. بالنسبه للماء الا كان باقي خصنا غادي نزيدو. اذا هنايا غادي نغربلو كل اي حاجه غادي نغربلها، هذوك النواشف كاملين. بالنسبه للدقيق عندي كيلو ديال الدقيق البنات اللي غربلته مزيان مزيان، غادي نضيف الكل. بالنسبه للسوائل الا بغيتو تسخنوا هذوك السوائل كاملين عاد تعجنوا بهم، سخنوهم يعني حتى تطلع فيهم الغليه وعاد عجنوا بهم. انا يعني كنستعمل هذه الطريقه هذه كنعجن ديريكت ما كنسخنهمش، ولكن نتوما الا كنتو كتخافوا يعني ما تستقلكمش الشباكيه ولا شي حاجه، يعني سخنوا هذوك السوائل كلهم واحد الكاسرون وصافي وعجنوا بهم. صافي هنايا من بعد ما عجنت الشباكيه ديالي حتى وصلت على هذا، حصلت على هذا القوام هذا اللي هي كتكون قاصحه شويه، يعني ما كتكونش رطبه بزاف وعاوتاني ما كتكونش قاصحه بزاف باش ما تجيكمش قاصحه الشباكيه ديالكم. هنايا كنبقى كنورق على هذا الشكل هذا، يعني بحال الشكل ديال الرغيفه فاش كنطويو الرغيفه ولا الرغايف، وكنوضعها في واحد البلاستيك الغذائي باش ما يعني ما كترخى لي شويه، يعني كتطلق راسها شويه وما يعني ما كتعملش ديك القشره بالبرد، خصوصا دابا انه كاين البرد. صافي غادي نستمر حتى نكمل هذوك الكميه ديالي كامله على هذا الشكل هذا. كيف ما قلت لكم بحال كنطلقوا الرغيفه. صافي هنا من بعد ما ساليت الكميه كامله غادي نخليها ترتاح واحد شويه، واحد ربع ساعه، واحد 15 دقيقه بحال هيداك، وغادي نبدا كنطلقها، يعني غادي نبدا كنخدمها. غادي نجيب اول مربى وغادي نسرحو مزيان، غادي نطلقها يعني شحال ما رققتيها شحال ما كتجيك الشباكيه يعني مزيونه وما كتجيش غليظه، لانه فاش كتجي غليظه ما كتجي حتى مذاق فيها وحتى الشكل ديالها ما كتجيش. هنا رققتها مزيان على واحد السمك اللي هو رقيق، خليت واحد المربع اللي قديته من الجناب بحال هذا الشكل هذا، وغنبدا كنقطعها بواسطه الجراره ديال الخاصه بالشباكيه. هنايا غادي نحسب 6 ديال الاشرطه، يعني الشرطه الاولى الثانيه الثالثه الرابعه الخامسه والسادسه كنقطع، يعني كيجيو فيها 6 ديال الاشرطه. غادي نشارك معكم جوج طرق ديال التشبيك اللي انا صراحه كان يعني معتمدين عندي ودغيا دغيا كيسربيوني، يعني ما كياخذوش بزاف ديال الوقت وساهلين. كيف ما كتشوفوا معايا كنحسب 6 يعني 5 والسادسه كنقطع. بالنسبه للشباك كيف ما شفتوا معايا هنايا غادي نجيب جوج الاشرطه الاولين وغادي نتنيهم على الثانيين، وهذوك الثالثين اللي بقاو غادي يعني غادي نرجعهم للور. هانتوما غتشوفوا معايا كتجي تشبيكه مزيونه وسهله بلا قوه تماره. هانتوما البنات هذوك الاولين كنتنيهم على الثانيين والثالثين كنرجعهم للور، يعني كنرجعهم كنتنيهم من الجهه التحتانيه، الثانيين على الاولين على الثانيين والثالثين كنتنيهم من الجهه التحتانيه. وصافي كنقلب الشباكيه ديالي وكنقادها مزيان على سطح العمل.
كنتمنى تكون الطريقة سهلة. بصراحة أنا هاد الطريقة هادي أسهل تشبيك كتجيني هو هاد الطريقة هادي، وكتسربي دغيا بلا ما يعني خصوصا اللي الذهب بوحدها ما كاينش العوين. هاد الطريقة هادي دغيا دغيا ما غتسربي، ما غديرلكش الوقت بزاف ان شاء الله. صافي غادي نستمر بهاد التشبيكة هادي، وغادي نشارك معكم ايضا واحد التشبيكه حتى هي اللي سهله تقريبا بحال هذه، ولكن حتى هي سهله. يعني الا ما فهمتوش هاد التشبيكه هذه غنعطيكم طريقه اخرى ولكن كتخرج نفس التشبيكه، يعني نفس هذه نيتها، ولكن حتى هي سهله وانتم غتشوفوا. المهم غادي نخليكم مع طريقه التشبيك باش تفهموا مزيان، راها سهله ان شاء الله. بالنسبه للطريقه الثانيه كيف ما قلت لكم جبت هنايا واحد خليت العجين ديالي على شكل مستطيل، وغادي نجيب الجراره ونبقى كنقطع شرائح، يعني شرائط اللي طوال على هذا الشكل هذا ويكونوا قياس واحد. اللي بغات تستعمل المسطره او لا اي حاجه اللي تعبر بها ممكن، واللي يعني اللي كتعمل غير عينها ميزانها بحالي انا حتى هي ممكن. كيف ما شفتوا كنجيبوا الشريط وكنوضعوه على جوج اصابع ديال يدي، كان يعني الاصابع كنبعدهم شويه على بعضهم باش كتجينا الشباكيه يعني كبيره شويه وما تجيش عاوتاني صغيره. وهنا كنلصق هذوك الجوانب باش ما كتفتحليش الشباكيه في القلب ديالها، ومن بعد كنوضعها على سطح العمل وكنقادها على هذه الطريقه هذه. وانا كنلف الشريط ما كنزيرش يدي نهائيا، يعني كنخلي يدي مرخوف بالعكس، وصافي كنبقى كنقادها على هذا الشكل هذا. والا كانوا شي جوانب اللي زايدين بزاف طبعا كنحيدهم بالموس باش ما كتجيناش الشباكيه ديالنا بشي شكل اللي ما هواش. كنقاد لها هذيك التسنينات ديالها يعني باش كتجينا واحد المنظر اللي هو مزيون. حتى هاد التشبيكه هذه البنات راها سهله سهله جدا، ويعني دغيا دغيا كتسربي. كيف ما قلت لكم راها نفس التشبيكه اخرى ولكن هي بطريقه مغايره. اللي بالنسبه للبنات اللي مثلا ما تفهمت ليهمش هذيك، راه هذه راه سهله يعني دغيا دغيا بلا ما نبقاو نعقدوا الامور. هي الشباكيه راه سهله ولكن حنا كنعقدوا الامور بديك الشباك وديك العجب كامل. اللهم سر بها دغيا راه عاد تكل ولو تكون كيف ما كانت. بالنسبه للهزان ديالها نتوما شفتيو يا البنات كيفاش كنهزها غير دغيا، يعني غير الصبيعه ديال يدي صافي كنهزها بها باش ما كتخسرليش، وصافي كنخلي الشباكيه ديالي كامله من بعد ما شبكتها تنشف لي. بالنسبه للبنات اللي كيصاوبوها بالليل ممكن انكم تبيتوها ليله كامله حتى الصباح تقليوها ما كيوقع ليها حتى شي حاجه، لانه ما فيهاش الخميره العاديه ديال اللي كنعجنوا بها الخبز. ولكن بالنسبه للبنات اللي كيستعملوا الخميره في الشباكيه يعني ما ننصحكمش تبيتوها، يعني غادي تخليوها تنشف غير واحد ساعتين ولا ثلاثه وغتقليوها صافي. هنايا من بعد ما دازت واحد 2 ساعات من بعد ما شبكت الشباكيه ديالي، انا واخا ما وضعتش فيها الخميره ديال الخبز ولكن غادي نقليها لانه عندي الوقت يعني النهار في يدي وما غاديش نخليها حتى الصباح، عاد غادي نقليها. هنايا من بعد وضعت الزيت مزيان باش سخن لي مزيان وبديت كنقليها البنات على الطريقه العاديه اللي كنقليو بها المعسلات.
ردوا البال من القليه الاولانيه لانه كتكون دغيا كتلهف، يعني كيكون الزيت سخون بزاف كتلهف لينا النار هذيك الشباكيه الاولى. لذلك حنيو مزيان النار في القليه الاولى. صافي غادي نستمر بالقلي حتى نكمل الكميه اللي عندي كامله، غير كنشوفها ذهبت لي من الجوانب. صافي كنبقى كنقلبها على هذا الشكل هذا، وكنوضعها في العسل ديالي باش كتشرب لي العسل وكتعسل لي مزيان. صافي غادي نكمل الكميه اللي عندي ديال الشباكيه، وغادي نوضعها في العسل، وغادي نبقى كنخوي عليها العسل من الفوق حتى كتشرب ليا العسل مزيان على هذا الشكل هذا. من بعد غادي نزينها بالجنجلان، يعني الكميه اللي كنحط في الكسكاس باش كتقطع ليا من العسل كنوضع عليها الجنجلان بلا ما كنبقى نزين حبه حبه. وصافي غادي نستمر حتى نسالي كاع الكميه اللي عندي البنات بالقلي، وهانتوما معايا باش تشوفوا النتيجه. وكانت هذه هي النتيجه يا البنات ديال الشباكيه ديالي اللي ما شاء الله جات غزاله غزاله ومعلكه وهشيشه وكتذوب في الفم تبارك الله، وشاربه العسل كيف ما كتشوفوا معايا. بالنسبه للكميه البنات تبارك الله راه خرج لي خير الله، يعني غير كيلو وخرجت لي تبارك الله البركه. يعني كيف ما كتشوفوا هاد جوج طبيصلات عامرين، وهادشي اللي عندي في هاد الطاسه ديال البلاستيك حتى هي تبارك الله الخير. الحمد لله، اللهم ادمها نعمه. هانتوما يا البنات شوف كيفاش كتجي مجعبه ما شاء الله، يعني كل شيء واضح وباين معاكم، يعني ما خبيت عليكم حتى حاجه. كيف ما كتشوفوا معايا تبارك الله يعني الشباكيه ديالي ناجحه، واخا الطريقه ديالي يعني شاركت معاكم كل وحده وطريقتها، ولكن انا شاركت معاكم الطريقه ديالي، كنتمنى انها تعجبكم. واكيد غادي نقسم معكم وحيده باش تشوفوا النتيجه ديالها كيفاش جات من الداخل. هانتوما البنات شوفوا كيفاش جات شاربه العسل وسط منها، يعني كيف ما كتقسمها كتلقاي العسل كيقطر ما شاء الله. بصراحه جات غزاله ما شاء الله غزاله. هانتوما البنات كتقسمها بكل سهوله، راه هشيشه. هانتوما البنات
المهم وصلنا للنهاية ديال الفيديو. كنتمنى انكم تكون عجبتكم طريقتي في الشباكية، اللي الطريقة ديالي بسيطة جدا. وهذا مكان البنات. بالنسبة للوز البنات ممكن تستغناو عليه، يعني ماشي ضروري تستعملوا اللوز. انا استعملته حيت كان عندي متوفر في الدار، لذلك استعملته. نتوما اذا ما كانش عندكم متوفر لذلك لا تستعملوش. المهم خليتكم على خير وبسلامة عليكم، تلقاو فيديو جديد ان شاء الله.